السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أستكمل مع حضراتكم إن شاء الله سلسلة Immunohematology for Physicians، وهي سلسلة موجهة لطلبة الباطنة والامتياز ولكل السادة الزملاء الأطباء من التخصصات المختلفة. وكنا بدأنا المقطع اللي فات الكلام عن البلاد جروب سيستمز، وقلنا أهمهم هما ال ABO system وال RH system، وكنا بدأنا الكلام عن ال ABO system وشوفنا ايه اهم الانتيجينز والانتيبوديز اللي موجودة في السيستم ده. وتاني اهم سيستم معانا هو ال RH سيستم، والسيستم ده فيه انتيجينز كتير، ولكن اهم انتيجين فيهم هو الدي انتيجين، وده اللي احنا بنعمله بشكل اساسي في الفصيلة للعينة مع ال A وال B انتيجينز. والانتيجين ده بنقدر غالبا ان احنا نكشف وجوده او لا على الار بي سيز عن طريق ان احنا بنفعل السيلز اللي بتاعة العينة مع انتي دي، وبحسب النتيجة اللي بتظهر طبعا. وده اللي احنا بنقصده لما بنقول العينة بوزيتيف او نيجاتيف، بمعنى ان دي انتيجين موجود على السيلز ولا لا. يعني مثلا لما نقول ان الفصيلة A بوزيتيف، معنى كده ان الار بي سيز عليها A انتيجين ودي انتيجين، وهكذا. والاختبار التاني اللي ممكن نعمله العينة بعد ما عملنا الفصيلة هو اختبار الانتي بودي ديتكشن، اللي هو اختبار الانتي بودي سكريننج. والاختبار ده اللي احنا بنحاول نكشف بيه هل الشخص عنده في البلازما بتاعته اي انتيبوديز ضد اي انتيجين من البلاد جروب انتيجينز. وطبعا الانتيبودي اللي ممكن نلاقيه بيكون غير الانتي اي والانتي بي والانتي اي بي، لان دول كده كده متوقع وجودهم في العينة بحسب الفصيلة طبعا بتاعت الشخص زي ما قلنا المقطع اللي فات. انما اي انتيبودي غيرهم ما كانش متوقع ان احنا نلاقيه عند الشخص، وعشان كده بنسميه ايه؟ ال unexpected antibody. وفي الاختبار ده بنك الدم بيفاعل البلازما بتاعة العينة مع سيلز معينة مخصصة للتفاعل ده، ليها طبعا مواصفات معينة، وبتكون فصيلتها O. وطبعا مش أي O سيلز وخلاص، لأ طبعا. والاختبار ده نتيجته مجرد إنها تقول بوزيتيف أو نيجاتيف، يعني ما يقدرش يحدد لنا بالظبط إيه نوع الأنتي بودي اللي موجود في العينة. وعشان كده لما بنعمله اللي هو الأنتي بودي ديتكشن يعني، وكانت النتيجة بوزيتيف، بنروح بعدها لاختبار تاني اسمه antibody identification. واللي ممكن من خلاله نقدر ان احنا نحدد ايه نوع الانتي بودي اللي موجود في العينة دي، واللي ادانا نتيجة بوزيتيف في الانتي بودي ديتكشن. طيب ده في حالة ان الانتي بودي ديتكشن عطانا بوزيتيف. طب لو عطانا نيجاتيف، خلاص بالشكل ده بنك الدم بيروح مباشرة لاختبار الكروس ماتشنج اللي هو اختبار التوافق، وفيه بيتم التفاعل بين السيلز بتاعة المتبرع غالبا مع البلازما بتاعة الحالة طبعا في درجة حرارة معينة اللي هي كام؟ 37. وبنعمل كمان ايه؟ انكيوبيشن. ودرجة الحرارة دي طبعا لأن احنا عايزين نكشف عن الانتي بوديز اللي بتتفاعل في الدرجة دي، واللي هي درجة حرارة الجسم. ولازم يكون في انكيوبيشن في التفاعل لفترة محددة، وده عشان بيدوا فرصة للتفاعل إن يحصل. ولو طلع اختبار التوافق ده نتيجته كويسة، خلاص تمام كده ممكن يتنقل للحالة. إنما لو كنا في المرحلة الأولى مثلا واتعمل الاختبار اللي احنا قلنا عليه اللي هو antibody identification، واكتشفنا مثلا ان المريض ده عنده انتي بي كي، ساعتها لازم نعمل التوافق مع اكياس من متبرعين ما عندهمش على السيلز بتاعتهم بي كي انتيجين، لانه مش هينفع تدخل ساعتها كرات دم من متبرع عليها بي كي انتيجين لمريض هو عنده في جسمه ايه؟ انتي بي كي، وهكذا.
وهنا مثلا لو بصيتوا حضراتكم معايا معمول جدول بنوضح بيه التوافق بين الكرات والبلازما بالنسبة للمستقبل والمتبرع، وده بالنسبة لأهم سيستم عندنا اللي هو ال EBO سيستم. يعني مثلا الشخص اللي فصيلته O، تمام، ممكن ياخد كرات من مين؟ من O زيه. إنما في البلازما هو مستقبل عام، فبياخد من إيه؟ من ال O، وممكن من ال A وال B وال EB كمان. طيب والشخص اللي فصيلته إيه؟ ده في حالة الكرات هياخد من A وممكن من O، وفي البلازما من A ومن EB. طيب والشخص اللي فصيلته بقى B في الكرات ممكن ياخد من إيه؟ ده بياخد من ال B وممكن ياخد من ال O، وفي البلازما بياخد من ال B ومن ال EB. طيب والشخص اللي فصيلته EB ده في الكرات ممكن ياخد من ال EB ومن باقي الفصائل، لأن هو في الكرات مستقبل عام، يعني ياخد من نفسه اللي هو ال EB وياخد من ال A وال B وال O. إنما في البلازما ما ينفعش ياخد إلا EB. تمام كده؟ في بس نقطتين حابب في الجزئية دي إن أنا أوضحهم. كان دايما شائع إن ال O هو معطي عام وإن ال EB هو مستقبل عام. طبعا الكلام ده بإطلاق كده مش صحيح، وحضراتكم كده عرفتم ليه. ممكن نقول إن ال O معطي عام في كرات الدم ومستقبل عام في البلازما، وال EB مستقبل عام في الكرات ولكن هو معطي عام في البلازما. تمام كده النقطة الأولى. طيب الحاجة التانية إن في برضه اعتقاد سائد إن أي حد مفيش فيه توافق مع فصيلته فياخد O على طول وهي الحل السحري يعني، وده طبعا مش صح زي ما حضراتكم عرفتم كده. إن إحنا ممكن نصرف المريض مع فصيلته، وفي حالة عدم وجود فصيلته ممكن نصرف له O بعد طبعا عمل اختبار التوافق. طيب يعني إيه الكلام ده؟ بمعنى إن إحنا لو عندنا شخص فصيلته A مثلا ومحتاج كيسين، وعندنا كيس واحد A وعندنا كمان كيس O، فساعتها هنعمل توافق عادي على الكيس ال O وكأنه فصيلة المريض عادي، يعني أكننا عندنا كده كيسين A. وطبعا ساعتها على حسب نتيجة التوافق وممكن يطلع كويس أو لأ. تمام كده؟ وصلت؟ تمام. ونقف عند النقطة دي النهاردة، ودي تكون نهاية مقطعنا النهاردة، إلى أن نلتقي قريبا إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.